الله الناس يحضرنا نمطر الشيخ حميد الشاعر اخذ هيروانا يرحم ربي ارستي نفسي السياسة اللي ما خاف الله الشيخ البوكيلي اكون رحم ربي يستبع اخوك اكون يتبع ان شاء الله اموما هذا ترخصي تجمع ثار تدعوس الغفران رحمة ان شاء الله هذيك ثمون غرشان ارنتري سيدي ربي اكون يعوض الشال حاشت يتمثل ينطرف سيد غرن وما تمثل غرن بزاف محاش، ولكن ان شاء الله البركة وسارت فيه راشتينا خاش يرحم ربي اخويا حميد تغدرتي امازيغ تغدرتي المحبين تغدرتي المرافقين تغدرتي اسمونش كل شيء لاش تدعو الرحمة اش يرحم ربي يسوس غيبش اراش تدعو دائما سوينا يزيد اراش تتر اين هذا تلقى في الدنيا في الاخرين راجل سكوتي وراجل دائما ديال الصلاة كثر الصلاة كثر الصلاة اش يرحم ربي ما يا ربي ان شاء الله ذي الحسنات يكتشو من نواشا إضا ان شاء الله غير زيد فوج مع سلمان لهنا هذا الشيء يرحم ربي يسوس غيبش ثاني غالي القناة ثاني غالي ما يحفظ الاحداث. تنشكركم على هذا الحضور ديالكم، وباسم الشعراء ديال إمازيغ كنعزيو القبيلة ديال قروان، وكنعزيو إمازيغ كاملين، وكنعزيو العائلة ديال المرحوم الشيخ حميد. وواحد الشاعر كبير، واحد الشاعر اللي عنده اعتراف وطني. ولكن اليوم القنوات ديال المجتمع المدني كينوبوا على القنوات الرسمية باش يجيو يحضروا لنا الدفين ديال واحد الشاعر قد الشيخ حميد بن ساني. لا اله الا الله. وتنشكركم انتم اللي كتنوبوا عليهم. شكرا. نعزة حميدة بن ساني لا تعزى يقروان كملن أرلا ذين الشاذ الماني قلان الشيخ الخثار نيقروان. اي والله اله الا الله. السلام عليكم ورحمة الله. اجي خلينا ندوز واحد. وكاين خيا اسمه الشيخ حميد يون مداك يون صديق ني عزم يرحم ربي واش برحمة الله 14 عام تامون تينمون وتجينا ريازة يسلا زي العيب زيتي يسليخ اللي يخفض الموت ربات يرحم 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 الشيخ البوكيلي يون صديقين قيمة ذي أتي ورا ربي يرحم يرحم الشان خي خاثر يا ربي البركة كوين قيمانين أرتيني خين الشاذن ناقيمانين ورغور خام طرفو ديون هي مزوالو قالوا واني العرنون تيمات العرنون ذي الخوا العرنون ذي النيف العرنون ذي المعقول لو انتيني خياي ما المسامحات الله يهنيكم ربك عاون الذي صبر ربي الشيخ الاحباب الشيخ حميد اثني ورا ربي الصبر يرحم ذا يرحم اخونا كونين سورة نفرض غير الخاينه. هذا بولوال زكيت بوزمور الخميسات نكني اسن داد هكا نعزى بيجون الشاده خثار دادا نعزى العائلة حميده بن ساني نعزى قروان نعزى انشاد بن سلعام. حميده بن ساني شاعره خثار شاعر حميد بن ساني الشاعر الوحيد اللي نظم القصائد ديالو في جميع الاغراض الشعرية، نظم القصائد ديالو في قصائد دينية، قصائد مجتمعية، قصائد سياسية، قصائد فكاهيه. الشيخ حميد حشومه وعيب وعار، حشومه وعيب وعار، وكنقولها من هذا النبر ديال الاحداث اللي كيمثلها الاخ خالد المسعودي اللي كنلقاوه دائما متواجد سواء في افراح سواء في المسرات سواء في المضرات. اما القنوات اللي كنأديو الواجب ديالنا ليها سواء الاولى سواء الثانية سواء التمازيغ، حشومه وعيب وعار ان مثل هذا الشاعر ان هذه القنوات اللي كتجيو فلوس جيوبنا وفلوس وليداتنا ما يكونوش حاضرين في الوفاة ديال هذا الشاعر. حشومه وعيب وعار. وفي الاخير كنعزي جميع الشعراء لان كما قالوا الاولين راه حميد بن ساني ماشي غير شاعر ديال قروان ولا ديال الشاده، راه شاعر ديال المحبين بالعام. وشكرا للاخ المسعودي، دمت دائما متميز ومتالق في التتبع ديالك جميع. غير كما كنذكر الاخ المسعودي يعني غير مؤخرا دار جوج مقالات ومازال كنذكرهم ان كيقول فيهم بان الشاعر حميد بن ساني يموت في صمت. عباد الله، واش هاد القنوات الرسمية، واش هاد المعهد الملكي للثقافة الامازيغية علاش دار؟ علاش واش دار باش يخدم لغات اخرين؟ ها كون كان شاعر عربي اولا من منطقة اخرى مات كون لقيت جميع القنوات ديال الدنيا والدين ال deuxième ال troisième ال quatrième. حشومه حشومه والله الا حشومه يا الخوت، حشومه يا الخوت. من هذا المنبر ديال الاخ المسعودي كنتمنى اننا من الشعراء محبين مثقفين انصار اننا نديروا اليد في اليد كما كنقولوا الحق ينتزع ولا يعطى. راه ما عمري غيعطيونا حقنا الا بقينا نطلبوه. ما عمري غيعطيونا، خصنا حقنا اننا نجيبوه. وشكرا، عافاك سمحوا لي راني مرتبك، وشكرا. حسن. مثلا كان صحفي اللي عطرفيس باش نتشكر في السومه الحديث ان مش دي غنعبر حفله الشيخ حميد اللي بعدا اللي الحسن وعتوس يوغوراي ايانا تجار الشيخ حميد عبد الرحم سيدي يا ربي ولا ترحم زي صبري مدوكاني يصبر ليها جنس يصبري مازيغ زكوا فلا مش دي غتعبر حفله الشيخ حميد ولي تقدى واس يومين خو عبر الشيخ حميد فلان يواجه نسا فلان غوزي نسا فلان المكتبه غدليها الهرم من ندير الشيخ حميد مغار نسيو يومين 3 ايام 10 ايام ولنا كيمجي واجه الشيخ حميد الشهادة الشيخ حميد. ولكن ريخ عايد خاد جماخ الصحفيين ريخ جماخ القنوات المازيغن يسولوا كوني مغربين يسولوا حق القنوات الرزق الورا والنخ الضريبه الورا والنخ لان كالضريبه الرغد والري حمايه هذا خطوط المعلومه الحق المعلومه. مع الاسف الحق نخيوي راس الاشهارات يوي الرسوم المتحركه باش تدوني صحفيين تدون القنوات نمين تعترف القنوات هي مغربيه تيمازيغين وذدين ذات مازيغين العربيين. بمعنى لا تيسين ما يشاد لا الشعراء يا الفنانين المازيغ راكم قسيين، راكم الحضور ديالكم ما كاينش. اللي بغى يموت يموت، اللي بغى يجلس يجلس. هضرتوا على الوطن، هضرتوا على الاقتصاد، هضرتوا على الدين، حتى الوظيفه ديال الطلبه درتوها انتم. وصلتوا لنا ال message ديال الدين ديال الجنه وجهنم، واخا هذه الوظيفه ديال الطلبه وانتم درتوها. الله يجازيكم بخير. وصلتونا ال message ديال الخوا ديال الجوره، يعني الحديث ديال النبوي كله بسطوه لنا بالشعر، وصلتوه لنا الودنين. اليوم بداو الشعراء ديالنا واحد كيموت مور واحد بحال الكيسان. ولكن اليوم باش يكون في علمكم كتقولوا الامازيغيه راه داخله في الدستور. انا كنعترف ما كايناش في الدستور وما كايناش. كنقولوا كتحمل المسؤوليه. ملي مات الشيخ بوكيلي ما حضر حتى قناه، ومات الشيخ حميده بن ساني اللي هو واحد الهرم كبير، واحد الهرم، واحد المكتبه اللي ما عمرها غتعوض على المغاربه. اليوم هذا باغي عندي ما نقول، مازال عندي ما نقول في الحق الامازيغ وفي الحق المغاربه. حنا ما كان نفصلوا بين الامازيغ والعرب، حنا كنا مغاربه، كنا مسلمين، ولكن كنحسوا يعني بالاعزال وكنعزوا بالتهميش وكنعزوا يعني بالحقره. هذا باش نسميها هذا حقره في حق الشعراء المازيغ، وهذا حقره في حقي انا بعدا. كنهضر، راه كنهضر بالحرقه، راه كنهضر بواحد الحرقه وبواحد الحقره وواحد الظلم. وبغيت هذا ال message انا ما كرهتوش يوصل حتى سيدنا. انا كنعترف انا بالملك والوطن، من غير الملك والوطن كلشي حقار، كلشي الظالم. وكنطلب من الله عز وجل وسيدنا يبان حقنا، راه مازيغ محقورين، محقورين الشعراء والفنانه. وشكرا وشكرا والتعازي لجميع الفنانين المازيغ. 10 يوم يراسن عتني ولا ربي سرحمت. إنا لله وإنا إليه راجعون. الشيخ حميد لا نساو في البوكيريات ننا أين غيف سنناي ذو يناي مصرف ذو يناي سنمان السن لا الجنازة حميدة بن ساني. الشيخ حميد يانو الشذا خاطر غري يروان ناو ساري خليف خفي يروان ناو ساري خليف غري يروان. أولا سيخور يثر المدرسة خاطر ديال الشيخ حميدة بن ساني لا تعزى خراونس، لا تعزى خيثماس الحسن ولا دريس ولا سليمان الخارج. اتني اتاذاس ربي الصبر الرون ساتني صبر ربي انت ترحم سيدي يا ربي. ارتعزا خثر بيعثنس ميسنو تماس حسن عزيز وعدالة حسن الرزوقي الشيخ محمد يحيى الخارج النوري حاضر يمشينا ذا تعزاخ حسن سكراوي عزيز عسكري لا تعزاخ ارن تعزا يخفون النخي حميده بن ساني. إنا لله وإنا إليه راجعون. أنشد خثر أتي ولا ربي سر حمدي العواشرات أرد صبار أساي الليل العدد بنادمانش سيكو ثمرات أتجمع عندي مازيغ سيكو ثمرات سولي مازيغ نددون من دابا 10 ايام سولي مازيغ نوري ترى المحارنس هذا سني ربي الصبر أتي ولا ربي سر حمد عبد الله نباحو هذا اللي يتعزاي مازيغ ناري يتعزاي نشاد نار تعزا خيخفينو عبد الله نباحو لوني تنايا يثما هذا خيش ربي الصبر يرحمي الشاذني خثار نمو اثنين يرحموين ناث نفرين سورة اثنين فورة داخل يدور ربي رحماك يرحم يدي موت ناردلا ثاني ميرث نوناي مازيغ. إمعزان الجماعة هذه يا ربي دي سورة تنفعين أو كن يا ربي ذوينا دي داني سراجر تعيد مسراجر السن لا يوم الدار الشيخ حميدة بن سنين والشادة خطرنا ورغيف وهين. انشادني مازيغنا ترحم سيدي يا ربي دان دي قبيل ولا سيايت شخروش ولا سيايت ميل ولا سيايت مثل خيز مورين كلشي حاضراس اراسن تتر غفران اراسن تتر جنات الفردوس يا ربي الجار الصحابة الانبياء لا فاطمة الزهراء الاميس الحسن الحسين اركاخ الكلمة وسمون سام الداكرنس الشيخ حمو نادي مونس بويس بذال الحرفة والسلام عليكم يا يثما. ربي هذا رحمة مثلا السي حميد عباسني الصور الحمد يصبر الروس يصبر جاهجان يصبر يتماشي يصبر العائلة نساج ارجا يصبر اخذيس نشاد ارجا رباكم يصبر يا حميده يا المكتبة يا نسجو ناخ غير خدي توتين هاتين ورنضمي عدد دجاج ونشاد مغور ربات ترحم يسوس غيب يرحمينا زورنا مثنين ارجا ربي هذا خني الصوت غورسن دين سجمان لا تشرخي قبيل الناس دارين رجا حميد وين قبيل كل شيء وري اللي وما زيغنا ورتي السن سيوسوسي راه صحراويه ريفير كل شيء السن حميد السن الغواثن السن الشادين السن الدين رباتي تبث افلان الشهاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم الشيخ حميد بن ساري سي قروان ذات تعزاخ تعزاخ حتى في السوماثا تعزاخ تقبيل تعزاخ قروان تعزاخ الشاد نارجع بغيتي دار تبروش اي تنظير اي تميين لسيان اي بوزمور اي عياش اي ارجع اقبل جني مازيغ اقل الشاد خاطر الوفي غير قروان يموت ربي يرحم ديال نظام الجماعة يصلي والصوت ربي يرحم الشيخ حميد بن سالي كبير الشادين كين الدين ترين العالمية شي يساوي في الفلاح ترين دا فلاحية يساوي في الكساب ترين دا كسابية أكل ماني يساوي الشيخ حميد أواجي ساماجي أمازيغ أواجي فرن أواجي تيسير كل شيء يسلم معنا أواجي نسيزدي تقيمتك الباج هذه قيمتك الميش أواجي دايما يزدي بلاصة التانية ترحم ربي الواسع إلا يذون تيجاني نيت نيكروان سي العائلة الواسية ربي ترحم تشكر خاوتي في الإذاعة الثانية تشكر قاوي تخنايس كبرين أرجع أتيحم ربي رحمة الشيخ البوكيلي نائب برلماني عن إقليم كناس رئيس جماعة السيما ملكفان ابن قبيلة مجاط. اليوم نودع شاعر أمازيغي بامتياز، رجل مواطن، رجل ذو غيرة عن المنطقة، رجل ليس ابن منطقة قروان بل هو ابن منطقة الأمازيغ بكامل ربوعها بالمملكة المغربية. اسم له سمعة طيبة على الصعيد المغربي، ينظم قصائد شعرية في جميع المجالات، اجتماعية، صحية، سياسية، ويناقش مواقع ذات معاني تهم المشاكل التي يتخبط فيها الساكنة العالم القروي. إنسان غيور. وبهذه المناسبة الأليمة كنبلغوا تعازينا للأسرة الصغيرة والأسرة الكبيرة الشعرية للشعراء الأمازيغ، نيابة عني، أصالة عن نفسي، ونيابة عن باقي أعضاء إقليم كناس، وعلى رأسهم السي علي حموشان اللي تفاجئنا هذا الصباح بفراق هذا الأخ، هذا الشاعر الكبير اللي عانى في صمت، اللي عانى بصمت مرضا كان مزمنا وبدون التفاتة للمسؤولين ولا المسؤولين عن الميدان الشعري. احنا كنتفاجئوا عدم حضور لا القناة الأولى ولا الثانية في هذا اليوم اللي هو فارقنا فيه شاعر كبير ابن منطقة قروان، وبالفعل يعجز اللسان عن الكلام لأن فرقنا صديق حبيب، إنسان طيب له سمعة طيبة غيور. بهذه المناسبة الأليمة كنجددوا تعازينا الحارة للأسرة ديالو الصغيرة والأسرة الكبيرة اللي هي الأسرة الشعرية، الباقي الشعراء ديال جميع المناطق ديال المغرب. وشكرا. لن تعزى الشيخ حميد بن ساني اسمير سعيد والنبي زياد نظير هذا والله نتعزي مشردوله واخا بحر واخا كون 15 يوم يا مشردول يرجع وين رجع البوكيلي وين خجا حميد ربتنا رحمي السوس عغيب سن بس نحد ربي ثمنطين ارتعزاخ ايش هذا نسماس لاني مدو كالنز ولا وين قبيلتنس ولا يتقبيلتنس ولا اراونز ولا يتو خمس ولا برا ولا غرجاج، لا رزوق لا الشيخ حميد لا الشيخ عزيز ولا الشيخ وحيا. يرحم ربي سوس عغيث انا سنتيني العرنون الصبر اكون يصبر ربي كوانسانس. والسلام عليكم.